إذا نكملوا لا ضروري ديفلوبمون الشابيتر ديال المستقيم في المستوى. إذا غنهضروا على هاد المره قبل ما ندير لابليكاسيون نهضروا على بوزيسيون ريلاتيف دو دو دروات. بوزيسيون ريلاتيف دو دو دروات يعني واش هما بوزيسيون ديالهم كيفاش دايره، واش هما متقاطعين، واش هما متوازيين قطعا، واش هما كونفوندو، واش هما منطبقين. والتطابق هو حاله خاصه ديال التوازي. التوازي سواء هما ستريكتومون باراليل يعني متوازيين قطعا، سواء ils sont confondus يعني منطبقين، ولا يكونوا متقاطعين بطبيعه الحال. فاش غادي يكونوا متقاطعين في نقطه واحده. اذا نتخيلوا هنا الا كان عندي واحد المستقيم دي، اذا المستقيم دي شنو عنده واحد المتجهه موجهه له، ومستقيم اخر دلتا مثلا، مستقيم دلتا نديرو بحال هكا. المستقيم دي يعني المتجهه الموجهه ديالو هي او بلا مشكور رسمي، والمستقيم دلتا يعني المتجهه الموجهه ديالو هي في. عرفتوا شنو يعني المتجهه الموجهه؟ متجهه متوازيه معاه. دابا هذا المستقيم دي ها المتجهه الموجهه له. نفترضوا الحاله ديال التوازي قطعا ستريكتومون باراليل ولا باراليل. اذا ناخذوا باراليل. عندنا هو دلتا او باراليل معاه. المتجهه الموجهه له هي مثلا هي في. هذه او متجهه موجهه لدي، وفي هي متجهه موجهه لدلتا. اش كتلاحظ هنا؟ دي ودلتا باراليل كاينين المتجهتين الموجهتين. واش ماشي كولينيير؟ دونك ils sont كولينيير. يعني وقتاش يكونوا جوج ديال المستقيمات متوازيين؟ الا كان المتجهتين موجهتين، المتجهه الموجهه ديال الاول والمتجهه الموجهه ديال المستقيم الثاني، كيفاش خاصهم يكونوا دايرين؟ خاصهم يكونوا كولينيير. اذا هذا هو شرط التوازي مستقيمين. التوازي سواء يكونوا متوازيين ستريكتومون باراليل ولا يكونوا كونفوندو. اوكي، اذا هذا هو شرط التوازي. الا ما كانوش كولينيير لي دو فيكتور ديريكتور ديال هاد لي دو دروات ما كانوش كولينيير، اذا واش غادي يكونوا متوازيين ولا مطابقين؟ اذا ما غاديش يكونوا متوازيين، غادي يكونوا متقاطعين في واحد النقطه. اوكي، اذا هنا بغينا نهضروا اناليتيكمون تحليليا. الا كان عندي واحد المستقيم دي عنده اكس مثلا دي ايكغيك بلس سي كتساوي 0 معرف بمعادلته الديكارتيه دي، وكان عندي يعني شنو هي المتجهه الموجهه ديالو هنا؟ المتجهه الموجهه نفترض انه المتجهه الموجهه ديالو هي شحال هنا؟ المتجهه او. عارفين المتجهه الموجهه كيفاش كنجبدوها؟ هي شكون هي؟ ناقص بي ا ناقص بي ا. اوكي، وبالنسبه للمتجهه كان عندي واحد المستقيم دلتا عنده باغ اكزومبل ا بريم اكس بلس بي بريم ايكغيك بلس سي بريم ايكال 0. اذا شنو هي المتجهه ديالو؟ في نسميها في هي ناقص بي بريم ا. اذا وقتاش دي اي دلتا سون باراليل، دي اي دلتا سون باراليل سوا باراليل. شحال باراليل هذه اللي كنكتب هنا؟ هاد باراليل سوا باراليل ستريكتومون سوا كونفوندو راه حاله خاصه ديال التوازي. صافي، سوا باراليل سوا باراليل ستريكتومون. حنا نقولوا باراليل حنا عارفين شنو معنات باراليل، سوا كونفوندو سوا باراليل ستريكتومون. اذا سون باراليل si et seulement si quoi؟ Si et seulement si U et V يعني هاد les deux vecteurs directeurs sont quoi؟ sont collinéaires. ما معنى كولينيير؟ يعني الديترمينون ديالهم الديترمينون ديال U و V كيساوي 0، c'est-à-dire الديترمينون ديالهم كيساوي ديال U و V كيساوي 0. يعني هنا U مثلا كنمشيو نحسبوا U مثلا عندها ناقص D A و V عندها ناقص B بريم A بريم. إذا ناقص B A بريم ناقص B مضروبة في A بريم ناقص A في B بريم ناقص A فوا ناقص B بريم. هذا في هذا ناقص هذا في هذا اللي كتساوي ناقص AB يعني ناقص AB لا ناقص في ناقص هي زائد A B بريم. هذه شحال خاصها تكون كتساوي الديترمينون؟ خاصها تكون كتساوي 0. الديترمينون il faut que ce déterminant soit égal à quoi؟ à 0. يعني هذه خاصها تكون كتساوي 0. إذا غروسو مودو شنو عندي هنا؟ جوج المستقيمات حتى يكونوا متوازيين.
تخرج لو فيكتور ديريكتور ديال هذا وتخرج لو فيكتور ديريكتور ديال هذا وتشوف واش هاد لي دو فيكتور سون كولينيير ou ne sont pas collinéaires. إلا كانوا كولينيير هاد لي دو فيكتور ديريكتور كلشي يعني لا فين كاينه لا كلو كاينه في لا فيكتور ديريكتور في لو فيكتور ديريكتور ديال لا droite. إذا كتخرج لي دو فيكتور ديريكتور إلا كانوا كولينيير alors ces deux droites sont parallèles. Parallèles كنعرفوا شنو معنات parallèles soit confondu soit strictement parallèles soit مطابقين soit متوازيين قطعا. إلا ما كانش ديتيرمينون كتساوي زيرو ديال لي فيكتور كولينيير إذا هاد لي دو دروات متقاطعين وفين متقاطعين في نقطة وحيدة هذيك النقطة كنعرفوا نشوفوا كيفاش نحددوها. اوكي إذا هادو هما الحالات اللي عندنا. دابا إلا كانت ديتيرمينون كتساوي زيرو إذا هما باراليل ولكن كيفاش غادي نتأكد واش هي باراليل ستريكتومون باراليل ولا كونفوندو؟ هنا ساهلة غادي تاخذ واحد النقطة كتنتمي للمستقيم مثلا تأكدتي بأنهم باراليل. دابا بغيت تعرفهم واش هما كونفوندو ولا ماشي كونفوندو ستريكتومون باراليل. شنو غادي تمشي دير؟ على الاقل شنو دير؟ اقل الاشياء شنو غادي تمشي؟ تاخذ واحد النقطه كتنتمي لواحد المستقيم وتشوفها واش كتنتمي لمستقيم اخر. الا كانت كتنتمي لهم بجوج اذا كي غادي يكونوا واش غادي يكونوا ستريكتومون باراليل؟ نو كيفاش غادي يكونوا ستريكتومون باراليل وكاينه نقطه كتنتمي لهم بجوج؟ اذا كي غادي يكونوا كونفوندو. اذا دابا من بعد ما كتاكد بانهم باراليل بغيتي تاكد واش هما كونفوندو ولا ستريكتومون باراليل. شنو كتمشي كدير؟ كتاخذ نقطه من المستقيم وتشوفها واش كتنتمي للمستقيم الاخر. الا كانت كتنتمي ليه alors ils sont confondus. الا كانت كتنتمي لهذا وما كتنتميش لهذا ils sont strictement parallèles. اوكي اذا نحاولوا نطبقوا هذه القضيه على هذا l'application étudier la position relative de droite des primes dans chaque cas. اذا شنو عطاني في l'application هذه l'application عطاني d عندها 2x moins 4y plus 3 égale 0. Ou d' عطانا moins 2x plus 5y moins 2. إذا شنو هو le vecteur directeur ديال d؟ إذا le vecteur directeur de d ديال المستقيم d نقدر نسميه هو U اللي عنده ناقص دي ا ب هي ناقص 4 ناقص 4 هي 4 ا هي جوج. عطيني لو فيكتور ديريكتور دو دي بريم نسميه في ناقص دي ا توجور. اذا بي هو 5 اذا ناقص 5 ا اللي هي ناقص جوج. دابا نمشي نحسب الديتيرمينون ديال لي فيكتور ديريكتور. ديتيرمينون ديال U في ما عرفتوش واش كيساوي زيرو. اللي كان كيساوي زيرو راه هما باراليل. الا ما كانش كيساوي زيرو alors ne sont pas parallèles. alors ils sont 50 en un point يعني متقاطعين في واحد النقطه. الديتيرمينون ديال U et V اذا نديرو U اللي هي 4 جوج ناقص 5 ناقص جوج. اذا 4 ناقص جوج 4 fois moins 2 moins 2 fois moins 5 égale moins 8. Moins c'est plus 10. Donc 10 moins 8 c'est 2. Donc le déterminant que c'est 0 différent de 0. Alors quoi? Ils sont parallèles? Non. Alors D et D' ne sont pas parallèles. Sont 50 يتقاطعان 50 en un point. متقاطعين في واحد النقطة. إلا بغينا نحددو هذيك النقطة كي غادي نديرو؟ إذا أنا متلقيت الديتيرمينون ما كتساويش زيرو. أوكي إذا ما هادشي اللي كاين الديتيرمينون ما كتساويش زيرو. ألوغ شنو؟ إذا واش باراليل؟ نو ماشي باراليل. ألوغ إل سون 50 متقاطعين أون ان بوان. فين يتقاطعوا في جوج ديال لي بوان؟ مستقيم فين بغيتهم يتقاطعوا في نقطة وحدة أون ان بوان. شنو هي هذيك لو بوان؟ بغيت نحدد هذيك التقاطع واخا هو ما طلبوش مني. حدد لي التقاطع. هو قال يعطيني هي الطبيعة ديال لا بوزيسيون غولاتيف واش متقاطعين واش باراليل ولا كونفوندو. كاين اللي كاين واش ستريكتوم باراليل ولا كونفوندو. هنا لقيناهم بأنهم 50 ماشي ستريكتومون باراليل ماشي كونفوندو لقيناهم متقاطعين. ثلاثة الحالات اللي كاينين. إذا متقاطعين في واحد النقطة كيفاش نحدد التقاطع ديال النقطة؟ يسوفي أنك تحل هاد لو سيستيم. حيت هاد لو بوان اللي عنده إكس إكغيك هاد لو بوان اللي عنده أوفسولو أورتوب كيحقق
كاين ثاني بيسكو كيتقاطع هذا المستقيم كيتقاطعوا في هذه النقطه 150 اون ان بوان يعني هذا لو بوان كاين ثاني المستقيم الاول وكاين ثاني المستقيم الثاني يعني لي كوردوني ديالو نسميوهم اكس و واي كيحققوا شنو كيحققوا المعادله المستقيم الاول وكيحققوا حتى معادله المستقيم الثاني اذا شنو راه كيحققوا لو سيستيم جوج المعادلات كيحققوا هذا لو سيستيم هذا اذا لو سيستيم اللي هو 2 اكس moins 4y plus 3 égale 0, moins 2x plus 5y moins 2 égale 0. Je vais vous dire les coordonnées. Les coordonnées de ce point, à du point taqata, sont quoi? Les coordonnées sont les solutions. Sont quoi? Sont la solution du système suivant. إذا شنو هي لا سوليسيون ديال هذا لو سيستيم كيفاش نحلوا هذا لو سيستيم عندنا 3 ميثود سواء لا ميثود افين طريقه التالفيه ولا لا ميثود دو كرامر ولا ميثود دو سبستيسيون طريقه التعويض هادشي شفنا في المعادلات اذا هذا لو سيستيم ممكن ندير ليه بحال هكا 2x moins 4y égal j'ai 3 هذاك جي دي moins 3 moins 2x plus 5y égale 2 نحلوها بطريقه كرامر اذا نخدموا ديتيرمينون جينيرال اذا ناخذ 2 moins 2 moins 4 5 إذا 2 fois 5 moins 2 fois moins 4 إذا 2 fois 5 c'est 10 moins c'est moins 2 fois 4 c'est 8 10 moins 8 c'est 2 إذا شنو هي dx كناخذ هذه من هنا ناقص 3 جوج وناخذ هذا ناقص 4 5 نفس الشيء moins 3 fois 5 moins 2 fois moins 4 moins 3 fois 5 c'est moins 15 moins c'est plus 8 égale moins 7 dy égale dy كناخذ هذه من هنا 2 moins 2 moins 3 2 إذا 2 fois 2 moins 2 fois moins 3 إذا 2 fois 2 c'est 4 moins c'est moins 2 fois 3 c'est 6 4 moins 2 c'est moins 2 4 moins 6 c'est moins 2 alors x, y. Alors, x égale dx sur d, dx il y a moins 7 sur d, il y a 2. Y égale dy sur d, dy c'est moins 2 sur 2, moins 2 sur 2 c'est moins 1. Alors, d intersection D', يعني التقاطع ديال D كيتقاطعوا في لو بوان سمي لو بوان A اللي عنده كأوفسول X كيساوي moins 7 sur 2 و Y عنده moins 1 إذا هذا هو لو بوان ديال l'intersection de ces deux droites اوكي إذا حنا لقينا التقاطع ديال هاد لي دو droites يعني شوف إلا كان عندي جوج مستقيمات معروفين بالمعادلات الديكارتية ديالهم بجوج قد يكون مستقيم معروف لا ريبريزونطاسيون بارامتريك غنشوف هذا الحال هذا الا كانوا عندي بجوج هاد المستقيمات معروفين بالمعادلات الديكارتيه ديالهم بجوج الا كانوا هاد المستقيمات متقاطعين يعني الديتيرمينون كتخالف زيرو الديتيرمينون ديال لي فيكتور ديريكتور كتخالف زيرو بحال لقينا في هذا المثال شنو كتلقى يعني متقاطعين باش تلقى التقاطع يسوفي انك تحل النظمه مكونه من هذوك جوج ديال المعادلات الديكارتيه اذا كان هذا ليكزومبل الاولاني كان هذا ليكزومبل الاولاني ليكزومبل 2 عطاني مستقيم دي اللي عنده 2x plus 5y 2x plus 5y moins 2 وعطاني المستقيم الثاني دي بريم x plus 3y
moins 2 égale 0. إذا عاوتاني عطاني deux droites définies par leurs équations cartésiennes. إذا le vecteur directeur de D يلا شنو هو؟ اي ديما نقولوا قبل ما نكتب فكر انت موان بي ا اذا 5 هي ناقص 5 ا اللي هي 2 لو فيكتور يلا فكر ديريكتور دو دي بريم اي في موان بي ا 3 سي موان 3 ا سي 1 هو العدد واحد اللي نضرب في اكس هنا. الوغ ديتيرمينون ديال U V كيساوي moins 5 2 moins 3 1 moins 5 fois 1 moins 2 fois moins 3 égale c'est moins 5 plus 6 qui est égal à 1. إذا واش égal 0 déterminant là différent de 0. Alors quoi? Alors les droites D et D', les chiffres parallèles sont séquents en un point. En un point, il y a une متقاطعين في واحد le point dans les coordonnées. Les coordonnées يعني هذا لو بوين خاصني نحدد هذا لو بوين شنو هو الاوفسو ديالو شنو هو الاورتو ديالو بوين التقاطع نقط التقاطع dans les coordonnées sont la solution du système يعني هذا السيستم هذا تكون مجموعة على 2x plus 5y égale 2 moins 2 جبت الجهة الأخرى x plus 3y égale 2 كذلك ونحلو بنفس لا ميثود حتى هو. مالوغوزمون ما لقيناش هذا المثال فيه الحالة ديال باراليل. غنشوفو دوطخ في لو بروشان فيديو نشوفو دوطخ اكزومبل في لو بروشان فيديو. اوكي اذا تري امبورطون لا بوزيسيون دو دروات. اوكي اذا يقدر يكونوا عندي دو دروات ديفيني بار بجوجهم نقول لك نعطيك دو دروات بجوجهم عندهم ليكواسيون كارتيزيان هذا عنده ليكواسيون كارتيزيان ديالو هذا عنده ليكواسيون كارتيزيان ديالو نقول لك درس لي لا بوزيسيون ديالو واش متقاطعين واش باراليل واش كونفوندو واش ستريكتومون باراليل واش كونفوندو. نقدر نعطيك دو دروات معروفين بلا ريبريزونطاسيون بارامتريك هذا عنده لا ريبريزونطاسيون بارامتريك وهذا عنده لا ريبريزونطاسيون بارامتريك. شوف لي هاد لي دو دروات واش لا بوزيسيون ديالهم واش باراليل ستريكتومون واش كونفوندو واش سيكونت اون ان بوين واش متقاطعين في واحد النقطه. نقدر نعطيك دو دروات واحد معروف بليكواسيون كارتيزيان وواحد معروف بلا ريبريزونطاسيون بارامتريك يعني مختلفين لا ديفينيسيون ديالهم مختلفه كل واحد باش معروف هذاك معروف بليكواسيون كارتيزيان وهذا معروف بلا ريبريزونطاسيون بارامتريك. حتى هو نفس الشيء نقول لك étudier la position relative entre ces deux droites. اوكي الا كانوا متقاطعين حدد لي نقطه التقاطع. الا كانوا باراليل حدد لي واش هما ستريكتومون باراليل واش هما كونفوندو. اوكي يعني واش باش تبينوا واش هما كونفوندو ولا هما ستريكتومون باراليل باش تفرق ما بين الحالات. كيف ما قلت لكم تاخذوا نقطه من واحد المستقيم الا كانت كتنتمي للمستقيم الاخر هي نيت كتنتمي لذاك المستقيم الوغ يسون كونفوندو. الا كانت كتنتمي لهذا المستقيم ما كتنتميش لهذا المستقيم ils sont pas confondus ils sont strictement parallèles. OK le prochain vidéo غادي نصاوبوا ان اكزرسيس اللي نقدروا نصادفوا فيه هاد الحالات اللي قلنا. OK يلا السلام عليكم.